ممكن كنت اتخيل حالي شارك بكل شيء الا competition خاصة بال dancing. So بس it happened و we should work on it. هلا تكون صريح، انا I'm a bit disappointed، بس انا هون حظي طلع لي music كثير بطيئه وكثير بتزعل، وانا I was in the mood يعني بهالغنيه، so ما قدرت كثير خبي هيدا الشيء، بس hopefully ب live 2 القصص حتكون احسن. هلا انا ما في لهم شيء، هن اذا حبوني بيصوتوا لي، واذا ما حبوني انا بحترم هيدا الشيء.